السلام عليكم. اليوم إن شاء الله لا بارتي 4 من لا فورماسيون AutoCAD كومبليت دو A à Z. لي 3 بروميير سيونس هضرنا فيهم على هاد لو ريبون ديسان موديفيكاسيون انوتاسيون. في هاد لا بارتي 4 غادي نهضرو على لو ريبون كالك. لو ريبون كالك راه هاد لو ريبون كالك مهم بزاف تنخدمو به في لي بلون que ce soit les plans génie civil ولا charpente métallique ولا هذا. غادي تعرفوا ليتيليتي ديالو من بعد من نديسينيو شي بلون من الاول حتى الاخر تعرفوا ليتيليتي ديال هاد لو ريبون كالك. نبداو ملي تنبغيو نديرو شي كالك تنجيو تنكليو هنا، كليكيو على بروبريتي دو كالك، كليكيو عليها تخرج لنا الطابلو هذا. تجيو هنايا تنكليكيو هنا عندك نوفو كالك، تكليكي و تدير لي كالك اللي تتخدم بهم. مثلا صحاب جيني سيفيل تيخدموا بلي بوطو، لي بوتر، لي سوميل، كوطاسيون، كاع لي زيليمون اللي تحتاجو في البلون. نبداو مثلا نديرو اكس باغ اكزومبل، لي زاكس. تكتب اكس تجي هنايا دير لا كولور ديالو، تختارو مثلا لو جون، لو سيان، هاد الكولور سيان، كليكيو اوكي. تجي هنا تختار لو تيب ديال لو لين، كليكيو هنايا كونتيني. هنا كاين لين كونتيني. بغيتي دوطخ تيب ديال لي لين تجي تكليكي هنايا شارجي و تتشارجي لي لين اللي بغيتي تخدم. مثلا حنا اختارينا اكس، تنجيو هنايا ها هو الشكل ديال لاكس، كليكيو عليه تيتسيليكسيونو تنديرو اوكي. ها هو تشارجا عندنا هنايا، تنجيو تنكليكيو فوق منو و تنديرو اوكي. فوالا هو لاكس. دابا خدينا نيت لا لين ديالو سو فورم ديال لاكس. هنا ليبيسور ديال اللين تتكبر ليبيسور ولا بغيتي تخليه كيما هو، خليه حنا كيما هو. فوالا هادو هما لي زيليمون اللي تتقاد هاد لي طوا. نزيدو اون اوتر كالك، نوفو كالك عاوتاني كليكيو عليها، نجيو نسميو مثلا نديرو لي بوطو. فوالا نجيو نختارو لي كولور ديالو، نديرو لو روج مثلا. فوالا بوطو. نجيو هنايا تيب دو لين نرجعو كيما كان عادي. هنا ليبيسور ديال اللين نخليو كيما هو. نجيو نديرو اون اوتر كالك، نديرو مثلا ميو، كليكيو هنا نبدلو لا كولور، نديرو لو فيغ مثلا. نزيدو اون اوتر كالك، نديرو كالك اخرى مثلا، نديرو فونيتر، نجي هنايا نبدلو لا كولور عاوتاني، نديرو لو بلو، فين نخليو الرتم ديال اللين. فوالا المهم تدير قاع لي نديرو كوطاسيون حتى هي تنحتاجوها، كوطاسيون نبدلو لا كولور ماجنتا. شنو اخر؟ المهم تدير هنايا قاع لي كالك اللي تخدم بيهم. صافي نخليو هنا ونسدو. تجي هنايا مثلا ملي تبغي ديسيني تنجي نكليكيو لين. فوالا مثلا لين غادي نسير نديسينيو هنا لين. فوالا غادي نجيو هنايا هاد لين بغينا ندخلو في الكالك ديال اكس. تجي تكليكي هنا و تجي تدير تسيليكسيوني بعدا و تجي تكليكي على اكس. ها هو دابا ندير كليكيو بوطون دروا سباس، تجي هنا دير تو دي سيليكسيوني. ها هو دابا هاديك لا لين اللي درنا راهي ولات صفر ديال لاكس. انا نبدلوها دابا ملي تسيليكسيوني هذا تطلع لك هنا راه اكس، هذا راه اكس. فوالا نجيو نديرو شي حاجه اخرى، نديرو مثلا هكذا، نديرو بوطون. فوالا سيليكسيوني حتى هو، تجي هنا لي بوطو. فوالا هو راه بوطو. هذا مثلا بوطو، ندير مثلا فناتر باغ اكزومبل.
هادو راه ماشي هما لي ديسان كيفاش تيديسينيو فونيتر بورطو داكشي، ولكن المهم حنا باش نشرحو هاد لو غيبون كالك. قلنا اختارو هنايا سيليكسيونيوها سيليكسيونا هي الاولى، عاد نجيو هنايا فونيتر. كاينين دو ميثود باش ديفينيهم كوم بلي فونيتر ديالهم، يا اما قبل ما ديسيني تجي هنايا تقول ليه انا راه هادشي اللي غادي نديسيني دابا راه مثلا فونيتر، تجي ملي تبدا ديسيني كلشي تديسينيلك بهاد الكالك ديال فونيتر، قاع الناس كيدير هادشي اللي ديسيني كامل دي فونيتر. بغيتي لي بوطو تجي تكليكي على بوطو وعاد تبدا ديسيني في لي بوطو. فوالا كاين دو ميثود، يا اما هكا يا اما ترجع هنايا بار ديفو، يا اما تجي ديسيني وعاد ديفيني داكشي بالكالك اللي بغيتي. فوالا نجيو نرجعو هنايا. كاين هاد اكتيف جيلي فيروياج، هادو ثلاثة راه كيما كاينين هنايا. غنجيو هنا كليكيو هنايا وغادي يبانو لينا ها هما ثلاثة كاينين هنايا، هما هادو. مثلا عندي لاكس، هذا هو لاكس، ها هو. بغيت هاد لاكس منين نبغي مثلا ملي تديسيني شي دار ولا شي حاجة تجي تبغي توريها للكليان، كاينين بزاف ديال الحوايج ما تتبغيش تبينهم. باغ اكزومبل مثلا هاد لي زاكس بلا ما محتاجش يشوفهم، هو يبغي يشوفها لا فورم ديال الدار كامل. تجي هنا تديزاكتيفي هاد لاكس، هاهي كليك تطفي هاد البوله هادي راه تيغبر هداك لاكس، تعاود تشعلها يعاود يطلع. هاد البوله هادي وهاد الجيلي اكتيفي راه عندهم نفس الدور، حتى هنايا ملي تطفي راه تتغبر، تعاود تشعل. هاد سميتو الفيروياج و ديفيروياج، الا كليكيتي عليها دابا ولا فيروي، مين تجي هنا تتبغي تموديفي في هاد لاكس، شتي تيعطيك ديفيروي، شتي تيخرج لك ديك القفل. سكيل في هذا متقدرش تموديفي فيه، متقدر دير ليه حتى حاجه. باغ كونطخ الا جينا مثلا هاد لوبجي هذا بغيت نديبلاسيه، صافي غادي نديبلاسيه. نقدر ندير ليه هذا نسيليكسيونيه، نكليكي مثلا ديبلاسي ولا ندير كوبي ولا ندير اي حاجه غادي نديرها. هذا واخا نسيليكسيوني نجي ندير ديبلاسي ما تيعطينيش، علاش؟ حيت درت ليه الفيروياج. خصني نجي هنايا نرجع نحل نديفيرويي، عاد تنولي عندي الحق نموديفي فيه ونديبلاسي وندير. فوالا هادشي هذا راه هو نيت اللي كاين هنايا. هاد ثلاثة ديال لي زوبسيون راه هما نيت اللي كاينين هنايا. نرجعو بعدا هنايا نجيو لهادي بروبريتي ديال كالك ونشرحو هاد لي زايكون هادو هنايا. هادو عندك هنايا هادي راه نوفيل كالك، كليكينا عليها تزيد شي كالك وحدة اخرى. فوالا هادي تا هي راه تزيد اون اوتر كالك، ولكن هادي سي اون كالك جيلي. هاد كالك جيلي ملي تبغي دير لامبريسيون شي البريزونطاسيون ما تيبانوش ليك لي كالك ديالها. مثلا هنايا نديرو بورت، فوالا المهم هادي ديزنا دابا. عندك هادي نوفيل فونيتر جيلي، هادي إلا كليكينا عليها مثلا نديرو هنايا بورت، هاديك الأولى غنسيبريميوها. فوالا نجيو نديرو ليه اون كولور، مثلا نديرو ليه هاد الأورانج. فوالا هادي هاهي يعقلو عليها بورت بهاد لا كولور هادا. نخليو ليها تيب دو ليني كولون باش نشرح لكم هاد نوفيل كالك جيلي. دونا نديسينيو شي خط مثلا، فوالا غادي نجيو هذا نديفينيه كوم بورت، هاهو هادي. فوالا
ملي تمشي تبغي دير لامبريسيون ديال البلون ديالك، هاد لي كالك جيلي هاهو مثلا شتي هاهو طلع لينا هنايا با تدي سيليكسيوني. ملي تجي البريزونطاسيون هنا فين تتقاد البلون ديالك ما تيبانش لك هداك البورت، ما تيطلعش. هذا هي لوتيليتي ديال هذيك الكالك جيلي، تيبان لك هنايا في الديسان ملي تبغي ديسيني وهذا، ولكن بغيت تلونسي لامبريسور ما تيبانش. اصلا ما تنخدموش بها كاع هادي، انا بغيت نشرحها لكم. بالنسبه هاد لايكون هادي راه ديال لا سوبريسيون دي كالك. مثلا هاد الكالك هذا درتو ها هو بورت، ما عندو حتى شي ايديتي، مبقيتش باغي، غادي نجي هنايا كليكي سيبريمي. بالنسبه لهاد لي كالك جيلي واخا تبغي تسيبريميهم راه ما تيتسيبريميوش من هنايا. علاش ما يسيبريميوش لك؟ شنو يقول لك؟ لي كالك سويفون نو بو با اتر سوبريمي، يعني هاد لي كالك هادو اللي تيكون فيهم بار ديفو ديفينيسيون بوين، ولا تيكون فيهم كالك كورون، ولا تكون كالك كونتونو دي زوبجي، يعني هاد الكالك راه فيها دي زوبجي عندك في الديسان ما يسيبريمياش لك. شنو خاصك دير؟ خاصك تمشي للديسان ديالك تسيبريمي هذا اللي فيه هاد كوطاسيون، وترجع عاد ترجع هنا لي بروبريتير سيليكسيوني، دابا عاد يسيبريميها لك. شتي راه سيبريميها فوالا. وهادي مثلا بغيتي هادي كالك كورون، الا بغيتي تكليكي هنا مثلا اكس تتقول لي هذا راه كالك كورون وتيشعلوك بالخضر، يعني مبقاش هذا هو اللي كورون ولا هذا هو اللي كورون. ملي تجي هنايا ليسباس تجي تلقى ديجا مطلع لك هو لاكس، يعني اي حاجه ديسينها راه اكس، صافي الا بدلتي. ملي بغيت تبدل عادي تجي هنايا مثلا بغيتي دير فنادر، تجي هنايا تكليكي على فنادر عاد صافي غادي. بالنسبه لهاد لي كالك هادو عندنا هادي inactive هادي active. هنا لي كالك دي زوبجي سيليكسيوني سيرون ديزاكتيفي، هادي مثلا سيليكسيونيت هادي جيت هنا تسيليكسيوني هنايا عاد تجي هنا هو ديزاكتيفيهم كاملين، ديزاكتيفي هاد لي بلو هما ديزاكتيفي. تجي هنايا تعاود تاكتيفيهم، اكتيفيتو لي كالك راه تيطلعو كاملين. بالنسبه لهادو هادي ايزولي لي كالك، يعني تكليكي هنايا غتسيليكسيوني مثلا غادي يبقاو يبانو هما، بغيت انا غير هاد لي كالك هاد البلو اللي بقا يبان تكليكي عليه صافي تدير اونطخي. الشي الاخر كلشي غبر. نتا تبغي تبقى تبين غير شي حاجه بوحدها ملي تعاود تكليكي روندر اسوسيي راه يرجعو كاملين. هنايا جيل و دي جيل هاديك راه شرحناها، هي اللي كاينه ني الفوق اللي كاينه هادو صافي راه غبرو. عاود كليكي هنايا راه يرجعو. هنايا فيروي ديفيروي هادي روندر كورون. مثلا بغيت شي كالكول يولي كورون تكليكي عليها، بغيت انا دابا راه كاين البوط، بغيت انايا لي فانيتر نولي يولي كورون صافي تجي تبدا ديسيني. شنو اخر؟ هادي كوبي لي كالك، كوبي لي كالك تتكليكي عليها تتجي هنا مثلا هاد الكالك هادي البلو هادي تولي ليا تتكليكي عليها اونطخي، بغيتها تولي مثلا بوطوات مثلا صافي ها هي ولات بوطو. فوالا هادشي اللي كاين فهاد بوغ لا سيونس ديال لي كالك، راه هادشي اللي كاين في لي كالك تقريبا راه شرحناه كامل. لا سيونس الجاية نشرحو هاد لو غيبون بلوك. شكرا.